بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين. توحشتكم اخوتي، والله تتوحشتكم، والله تتوحشتكم، والله تتوحشتكم، والله تتوحشتكم. السلام عليكم خوتنا المغاربة داخل ارض وطن وخارج ارض وطن، خوتنا الجزائريين والتونسيين والليبيين والموريتانيين وكاع شي. لا اله الا الله محمد رسول الله. جميع متتبعي محتوى السجون المغربية وجميع متتبعين قناة خليل النور، تحياتي واحتراماتي وتقديري لكم جميعا اخوتي. والله ما قدني فرحه، توحشتكم انتم اخوتي. والله راه كنت، راه العذر العذر العذر، عذروني، راني كنت مريض، راني مريض والتليفون ديالي خاسر ما خدامش. انا تنصور لكم بالتليفون ديال امي وكنت عيان شوية، وما راه كنصور لكم نيت بالتليفون ديال الام ديالي، ماشي مشكل واخا يكون تليفوني خاسر. الناس ديال الواتساب راه عاد ركبت الواتساب التليفون دمي، اللي بغيت تواصل معايا مرحبا به. الناس الاصدقاء اللي تتواصلوا معنا مرحبا بهم. خوتي توحشتكم بزاف، ربي يحفظكم وربي يسعدكم، وربي اللي تمنى شي حاجة في حياته بغيت ربي يعطيها ليها. اخوتي ربي يحفظكم اخوتي. وانا رجعت لكم من جديد، ما كاين القصص، كاين القصص. واللي حدا شكارتي نوريه شطارتي، واللي حكباسي نوريه نحاسي. انا عيت نهضر، بعد بنادم يبعد مني، واي واحد يبعد مني خلوني في القصص ديالي مع المتتبعين الاوفياء ديالي. لهذا خوتي مغاربة، خوتي احبابي وصحابي و la famille الحسناويه، ربي يحفظكم ويستركم. اللي عنده شي وليدات ربي يخليهم ليه، اللي ما عندوش يعطيه شي ذرية صالحه، اللي عنده شي مهمتي ربي يخليها ليه، واللي ما عندوش الله يرحمها. خوتي تسناو العشية الله بالبث المباشر ان شاء الله، قصة من قصص محتوى السجون المغربية ان شاء الله. غادي نجيب لكم واحد القصة، واخا كنت مريض راني تنفكر في القصص، ولكن كما قلت لكم عندي رموك فيه 36 طن ديال القصص اخوتي. انتم راكم عارفين بلا ما نقول لكم هادشي اللي دوزنا، راه مازال ما عاودنا لكم حتى غير واحد الشوم داكشي اللي دوزنا اخوتي. المهم تسناو الله بالعشيه المباشرة اخوتي مع 11 ديال الليل او 11 ونص ديال الليل. تحياتي واحتراماتي لكم. dédicace خويا نبيل، خويا نبيل dédicace لك اخويا. الناس ديال مكناس اخويا العزيز dédicace لك. اختي فاطمة dédicace لك. خوتي جميع الجالية المقيمه بالخارج dédicace لكم كاملين اخوتي. كاع الناس اللي تتبعنا من الجالية المقيمه بالخارج dédicace لكم كاملين اخوتي. اللي دار فينا شي خير الله يخلف عليه. و dédicace لخويا وعلى سلامتك اخويا خالد، على سلامتك اخويا خالد، على سلامتك اخويا خالد. والناس ديال ميريكان تحياتي لك، تحياتي للفاسه، تحياتي للرباطيين السلاويين. ما عندنا المشكل مع حتى شي واحد، انما اللي حكباسين نوريه نحاسي، واللي حدا شكارتي نوريه شطارتي. انا عيت نهضر وصافي، انا الا جيت نهضر راه بزاف، ولكن انا من القناة ديالي بانها القصص. تحياتي وعلى سلامة خويا عبد الاله الازرق، وعلى سلامة خويا عبد القادر الجدودي. مسيره موفقة في المحتوى ديالكم، تحياتي لكم. انا عارفكم عندكم ما تقولوا اخوتي، انتم بجوجكم عندكم ما تقولوا. خويا عبد الاله الازرق بعد من الكلاشات سير في القصص. خويا عبد القادر الجدودي سير في راه عندك ما تقول اخويا. وتحياتي لك وعلى سلامتك اخويا الحبيب، تحياتي لك. خوتنا المغاربة داخل ارض الوطن تسنونا العشية ان شاء الله مع 11 ونص. تحياتي واحتراماتي وتقديري لكم جميعا اخوتي، ربي.